هلاو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ صباح الخير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد وبطبخة جديدة، بس قبل لا تشاهدون الفيديو لا تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة حتى يوصل لكم كل فيديو جديد وتشجيعا لقناتي. اليوم عندنا طبختنا لهذا اليوم تشريب اللحم، لحم الدجاج. عندنا هنا دجاج منظف، هسه غسله وياكم. عندنا هنا راس بوتيتا وراس بصل، عندنا هنا البهارات، عندنا كاري وعندنا 7 بهارات، عندنا كاري عندنا 7 بهارات، وعندنا بهارات دجاج، وعندنا ورق غار وملح ونومي، وهنا المعجون. هسه نغسل الدجاج كل زين، نغسله. هسه حبايبي غسلت الدجاج كل زين، نكرم البصل والبوتيتا. هسه حبايبي قطعت البصل هيك شرائح. هسه احط له زيت وخليه على النار شوية على ما يذبل، وادور البوتيتا. قطعت البوتيتا بهذا الشكل الى مكعبات، نقر هذا الى مكعبات، وحتى ادورها فوق البصل. هسه نشعل القدر. هسه حبايبي ذبل عند البصل كله زين، نضيف البوتيتا. هم شوية تاخذ لها خمسة، خليها زين هيك شوية قليل من الزيت. راح ننسى شوية البوتيتا وادور الدجاج عليه. هسه حبايبي حميت البوتيتا ودور الدجاج، هم ظل احمس بيه، ياخذ له شوية خمسة وارجع اكل. هسه حبايبي حميت الدجاج كله زين، راح اضيف البهارات. ما ظل نحمس البهارات شوية على ما يتلامس وياخذن طعم مي الدجاج، وادور شوية خاشوقة ونص من المعجون. هسه حبايبي حمست البهارات كل زين بهاي الطريقة، راح اضيف معجون خاشوقة ونص، هم شوية تحمسينهن ويا الدجاج. هسه يا حبايبي حمست المعجون هيك حمسة بسيطة حتى ما يحترق، ونضيف الماء عليه. هيك الماء يكون يغطي الدجاج هيك بهاي الطريقة. بالبداية تخلوه على نار عالية، وبعدين تقللون النار. هسه راح تعلي النار عليه وتغلطيه يفور، وارجع لكم. حبايبي فار عندي، قللت النار عليه من لمن يستوي وارجع لكم. هسه حبايبي استوى عندي كل زين، والريحة والطعم يجنن. طعم يخبط. خلينا عليه شوي عصرة من الليمون، تجنن. تردون تردون بيها، تردون تسوون وياها تمن أبيض، طيب تخبط. جربوها وندعوا لي، وسهمكم العافية إن شاء الله. بس لا تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة حتى يوصل لكم كل فيديو جديد، وتشجيعا لقناتي حبايبي. ومع ألف سلامة.